يا اما هذا البنادم قدم ويروح للحبس يروح للحبس للعدنه، واما عنده الحق واش يقول لا فيدراسيون دو بيي. وكاين مدربين يجيبوهم بيصوبيو لي كلوب كي يروحوا يحطوا فرسوا عندهم لا ليست تاع التحكيم. واش ندير جاتني من الفوق؟ باسكو علاش جاتك من الفوق؟ لو كان صابوك بلي انت تعرف تجيري في متحكم في الامور في زمام الامور، واحد ما يهضر معك. سي دراماتيك سكي سباس دون فوتبال. نوليو السمانه نهضروا على لو بي ابا دو لا ريلاسيون و دو لا جيستيون. كي تجيو سبانيول يديتيكتيشو في العالمين ولا هاد العينين ما ينجموش يعرفوا بلي لاعب جزائري مليح. ما بقاش انا قالنا نطلب بلي ما في المسؤوليه هذه يجيبوا لنا دي زوروبيان هما يسيروا كرة القدم. وكي نقول انا حنا ما نخدموش بالتليفون ما نخدموش بالتليفون، صحاب التليفون هم قاعدين ما راحش. مساء الخير سيداتي ونسي سادتي، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من اعداد بالمكشوف. حصتكم بالتاكيد الكثير منكم ينتظر حصتنا كل يوم خميس بدايه من الساعه 9 مساء. نتشرف بوفائكم لبرنامج بالمكشوف، سنتناول الكثير من المواضيع رفقه محللنا وضيوفنا كالعاده من ابرز النقاد ورجال الاعلام. تشاهدون على يميني ابرز المحاور التي سنناقشها في هذه السهره المباركه، سهره 31 اكتوبر، ليله غره اول نوفمبر، عيد الثوره المجيده سنه 1954 أول نوفمبر 54، انطلاق أول رصاصة لتحرير الجزائر. لولا الشهداء والمجاهدين اللي ما زالوا ربي يطول في عمرهم اليوم ما راناش قاعدين في هذا المكان. تحية إجلال وإكبار لهؤلاء لكل الأسماء الذين فجروا ثورة الفاتح نوفمبر. نهدي لهم إلى روحهم الطاهرة حصة اليوم، ونبقى نفتخر بهذه الثورة المجيدة، أغلى وأكبر الثورات في العالم. أرحب بضيوفي على رأسهم المايسترو علي بن شيخ. أهلا وسهلا بك علي. السلام عليكم، ونترحموا على كاع الشهداء وربي يطول العمر اللي ما زالوا محيين. في ذكرى الثورة المجيدة رشيد عباد زميلنا من يومية ليبرتي، نرحبوا بك. مرحبا بك. مساء الخير دوار، مساء الخير مشاهدينا الكرام. ان شاء الله نكونوا خفاف على العائلات الجزائريه اللي يندهلوا كما نقول ديارها، وان شاء الله كما العاده تكون سهره ممتعه ان شاء الله. ممتعه كما ان شاء الله، سهره ممتعه. ونختم الفرصه كما قلت على اول نوفمبر، ونترحموا على كل الشهداء، نترحموا على عيد الثوره المجيده ليله اول نوفمبر. اليوم رشيد انا وياك رانا مالوريزمون بين تروا كرون جوار، ميليو تيران، افون سونتر، ميليو تيران. الله يجيب الخير اليوم ان شاء الله. زيكون دو نوتر فوتبول. نعم، اسماء كبيره. نبداو بسعد بورحلي. اهلا وسهلا بك المهاجم الفت، مرحبا بك. السلام عليكم. اليوم الى جانبك زميلك السابق في اتحاد العاصمه، تتفقوا وتتفاهموا كثير في كل مره. اليوم لقيناكم لانه الحدث ايضا هو حسين اشيو. اهلا وسهلا بك. هل انت في الاتحاد؟ لست في الاتحاد؟ كلام كثير قيل طيله هذا الاسبوع. سنحاول أن نخوض في هذا الموضوع بالطول والعرض لتشرح لنا بالتفصيل ما حدث. نشكرك على تلبية الدعوة. أهلا وسهلا بك محللنا. السلام عليكم. أولا سعيد بتواجد يسعد بورحلي، ولو ما رناش في الميدان اليوم ولكن دائما فيها مفاهمة دائما. وإن شاء الله المواضيع يعني نشوفها راح تكون شيقة، وإن شاء الله بمناسبة أول نوفمبر كل واحد فينا عنده واحد فاميلتو يتفكروا. صح. انا بار اكزومبل نتفكر جدي بابا سي فيس دو شهيد في سينيك، خلى مراه وولد صغير ربي يرحمه. ربي يرحمه وراح في سبيل الله، ان شاء الله يكون اهل الجنه، والله يرحم كاع الشهداء. الله يرحم كاع الشهداء، ترحموا وعلى المجاهدين اللي ما زالوا عايشين ربي يطول في عمرهم. نبقى ونفتخروا كما قلت باحد اعظم الثورات في العالم. ننطلق على بركه الله مع أول فقرة في عدد اليوم، واللي هي تصريحات غلام الذي خص قناة الهداف بتصريحات حصرية
في إيطاليا عندما استقبل حوالي 36 طفل من الجزائر العميقة الذين زاروا نابولي وحضروا مواجهة أتلانتا أمام نابولي 2-2. خلقوا أجواء رائعة هذا الأطفال. فوزي غلام رانا نشوفه في الصور تاع الأطفال الذين حضروا لمدرجات ملعب نابولي. كانت السعادة بادية على هؤلاء الذين كانوا في قمة السعادة لحضورهم. البعض منهم يحضر لأول مرة إلى أوروبا ويسافر لأول مرة في الطائرة. هذا الشيء اللي فرحنا كثير، لأنهم كاين اللي ما يعرفش حتى كيف هي طائرة. صافي بليزير يعني صراحة من الشرق من الغرب خاصة من الجنوب من صحراءنا الغالية حضروا المواجهة بدعوة من فوزي غلام، وكان فيه استقبال أيضا من اللاعب السنغالي المعروف كوليبالي الذي تحدث مطولا مع هؤلاء الأطفال. شيء مشرف للغاية، وأبهر خاصة اللاعب السنغالي كوليبالي أبهر بهذا الطفل عند تلاوته للقرآن الكريم بفصاحة كبيرة. كان جد معجب بهؤلاء. شيء يشرف رشيد عباد، مبادرة تستحق الثناء. شكرا والله غير نحيتها لي فمي. يعني مبادرة كما هذه مهمة جدا خاصة للأطفال هذو. المبادرة هذه جات من عند فوزي غلام ولا من هذه الجمعية؟ من عند الجمعية اللي يرعاها فوزي غلام، يعني هو اللي تاعو لاسوسياسيون. فوالا يعني صراحة أنا نحيي اللاعب الدولي فوزي غلام. هذه المبادرة القيمة وجيدة جدا خاصة للأطفال. أنت تفضلت وقلت في الديبي باللي الأطفال يعني مرة يشوفوا. أنا نقول لك رضوان من بين علاش قلت هكذا؟ علاش قلت هكذا؟ لأنني تأكدت من المعلومة. يسعد حسين سي امبورطون. كاين بزاف اللي قال لك كي شافوا هذا الأطفال قال لك تعرف مواقع التواصل الاجتماعي هذه كاين لا ميشونستي هذه، لا ميشونستي ولو نيجاتيفيزم بارتو. قال لك يقولوا لنا برك هذا الأطفال ولاد شكون، يعني يحبوا يمعنيوا باللي سوا ديزون ولاد دي كالكا. احنا بما انه الهداف كانت حاضره في هذه السفريه والمبعوث تاعنا التقى عن قرب مع هؤلاء الأطفال. الكثير منهم باش ما نقولش الأغلبية ما يعرفوش حتى الطائرة كيفاش عاملة. لأول مرة يسافرون إلى أوروبا. يعني هذه الحكاية تاع هادو ما شكون احنا، لأنه حصتنا بالمكشوف ما فيهاش طابوات باش الناس تعرف بلي هاد الأطفال ما خيرهمش باسكو معرفة ولا خيرهم من. نعم تفضل. نقول الناس هذو تاع التواصل الاجتماعي يتكلموا هكذا باسكو دابيتود اون اجير لهنا صح يدو غير ماشي. كاين باغ اكزومبل اللي يديروا جمعيات، كاين يديروا اطفال يكونوا معاهم بعد كي ديبلاسمون فرنسا ولا اون اوروب ستادير يبدلوا دي جوار باسماء، وهذه اللي الناس وهذو كيديروا حاجه. اسمح لي رشيد يعني هذو كيديروا حاجه يديروها بسنسر كما يقولوا. لا هو انسيستي باش يجوا دي زونفون امواله الخاصه ستادير مبادره طيبه تحسب له ليه هو. وهاد اللاعبين هادو اطفال هادو اول مره يزوروا اوروبا. يعني نظن انا باللي مبادره طيبه وتستحق الثناء. نشوفوا مؤمن معاهم. او معاهم ثاني مؤمن مؤمن اي قاسي صراحه رضوان. يعني هذه تحسب على فوزي غلام مبادره جيده وقيمه ويعطيه الصحه. ومن هذا المنبر نقولوا له يعطيك الصحه على المبادره. ان مدينه الاطفال رضوان واش يخص باغ اكزومبل واحد الوقت كنا نشوفوا احنا رواحنا في تو لي سيكتور احنا لي ميور. الوغ اون فوا لي جون يخرجوا ليترونجي باش يقدر يقيم ورانا واش المستوى رانا في كل المجالات في كل ميادين. يعطيك الصحه يعني من جهه التربيه، من جهه الرياضه، من جهه البوليتيك. اليوم هاد الاطفال عند كي راحوا لنابولي وراحوا شافوا الملعب وشافوا راحوا زاروا الملعب حتى من داخل. مهمه جدا وتلاقوا كوليبالي، يتلاقوا اسماء مهمه جدا للمستقبل تاعهم، لانهم مادام هما اطفال راحوا ديجا مشاو الى اوروبا وحضروا مباراه كره قدم في لا سيري ا. سي با نيمبورت كي اللي يحضر ان ماتش دو لا سيري ا. دونك مهمه جدا لهم في المستقبل وما في الدراسه تاعهم. راح تفتح لهم عينهم وراح تخليهم في المستقبل يشوفوا بنظره اخرى المستقبل. حسين اشيو البعض من الاطفال اللي تحدثوا معهم هناك قال لك كاننا في حلم، كأننا قال لك رانا نومو، كأنها ماشي حقيقة. يعني راحوا إلى روما وبعد من روما راحوا نابولي باروت وشافوا يعني ماك أنجام أنت راك جزت عليها، احنا كامل جزنا عليها. كي تكون صغير وتكون عندك فرصة أنك تلتقي بنجوم خاصة اللي يحب كرة القدم صراحة إيفا ماركي أفي هاد لي زونفون، بدليل أنهم حتى كي يدخلوا غلام عندهم كي كانوا يتعشاو ولا ياكلوا يفطروا جوبونس
كانوا قاعد يغنيوا الله اكبر فوزي غلام وفرحوا كثير كثير بهذه المبادره. والله غير راك تهضر معايا كما يقول لك لحمي يشوك، لان عشنا طفولتنا كمحبين لكرة القدم وعلى بالنا وشنو كي تشوف لاعب كبير تشوفه قدامك ديجا تتلف لك الهضره تروح لك. صح. انا نحيي فوزي غولا من هذه المبادره، وعلى بالي ما داهمش غير من الملعب، داهم باش يترباو ويتثقفوا، لان هذه الرحلات هذو الاطفال المتمدرسين عندهم ثقافه. دوك الاطفال يعاودوا يولوا المدارس تاعهم راح يكتبوا، راح يعبروا على الشعور تاعهم. صح. وشافوا المشكل تاع الولد ولا الطفل الجزائري ما يعرفش يعبر، لانه مغلوق مغموم، ما عندوش لا ديفيرسيتي، ما عندوش لا ديفيرسيتي كولتورال، ما يحوس المدرسه ما تخرجوش ما تديش، غير لا بريسيون تقرا ثلاثه نقراو كثير وحوايج اللي ربيونا ما عندناش. انا نظن باللي غلام دار حاجه اول مره نسمع هذه، ما كاش لاعب في العالم عمل هذا الشيء. انا نظن ما كاش اللي دا هكذا اطفال من كل نواحي البلاد مازال ما سمعتش بها في الجزائر اول مره، وهذه تحسب ليه داهم خرجهم وداهم ما شارج وداهم للملعب، شافوا اللاعبين دوماج ما لعبش باسكو كانوا حايبين يشوفوه فوق الميدان، بالك شافوه في ليشوفمون ولا مي. هذه حاجه كبيره نحييوها غلام، وهذه المبادره رائعه جدا وراح تبقى لهم ذكرى وراح يربحوا منها بزاف الاولاد هذه كثير. وزيد الاوروبيين راح يشوفوا الطفل الجزائري، راح يشوفوا الطفل المسلم، راح يشوفوا تربيته واخلاقه والنظره تاعهم اكيد تتغير، لان اولادنا مثل في التربيه ومثل في الاخلاق. صافي بليزير. إذا تحب تضيف ربما كلمه قبل ما نروح للعلم. كلمه على الاولاد كي تشوف ظاهره كما هذه ويدخلوا للتيران ويشوف يعني لا ستابيليتي في الستاد، ما كان لا عنف لا والو، ستادير كي يكبر الطفل ويعول يروح للستاد تطر هذه ليماج هذه وهذا لاسان اللي يحضرها في المستقبل بالك راح تاثر عليه ويكون يعني من الانصار اللي يكونوا كار مصاج وكل شيء. يعني بن شيخ ما رايك في المبادره اولا، وهل الفا ماركي لي زيسبري تاع لي زونفون اللي بالتاكيد ما راحش ينساو في حياتهم كلهم؟ قلت لك لاول مره كان اللي يسافر في الطائره ويشوف اوروبا ربما يفون اتر ماركي افي. سي سور كي فون اتر ماركي افي، هذه حاجه رسميه ما ينساوهاش كاع. داير ملي يروحوا ما ديك الليله كي يلحقوا الجزائر ما يرقدوش، لان يحكيوا لوالديهم الفرحه هذيك سافا اتر فريمون غرافي دون لور ميموار. وفوزي غلام والجماعه لاسوسياسيون تاعهم نشكرهم، الجاست هذا داروا حاجه ما شاء الله، وخير من تيريتوار ناسيونال سي اونكور ميو، خاصه المناطق الداخليه. نعم سي فريمون سما انا بيرسونيلمون سما توشي هذا لو جاست هذا. ولهذا علاش حنا كي نقعدوا في كرة القدم نقولوا لي جون في لي كلوب ميم لي زيكيب ناسيونال لون جون ils devraient participer à des tournois, beaucoup de tournois à l'étranger. ما تخسر بالبزاف واش عليه تحقق معاهم وغدوه تولي تربحهم ودير ماتش نيل معاهم. صح. فهمني؟ نعم. سي بور سا كي فو سورتير، يفو فواياجي، يفو جوي معاهم، يفو ليسي لي جون سيكسبريمي. تكون كاين الاحتكاك بالمستوى العالمي. بيان سور يولي ما يخلعكش، يولي انت مغلوق عليك هنا كلش ومن بعد يجيك يلعب معاك. كومبلكسيك ديجا بليكيبمون اللي جاي كومبلكسيك. الصاك تاعو كومبلكسيك، انت عندك صاك مدغول جايبينه هنا مدغول، وهو جايب صاك تاع الصح وبالحطه هذيك، الور كو سي ان جوار كيما انت. صح. هذا ما كان جربناها عليه، كنا نروحوا جان مع الاول مخلوعين غير نلعبوا كونتر، نلعبوا خير منهم. تا دوزيام ماتش وبدا تلقى روحك تبدا تلعب وتسرح روحك بطريقه. لا حسين من بين يعني تدهور مستوى تاع التلاميذ في المدرسي، يعني هذه المبادرات التلميذ عندما كما قال لك حسين قبل تغلق عليه ودير عليه لابريسيون ويدخل من 8 تاع الصباح حتى 4 تاع العشيه، يستنى هذوك لي فاكونس بالريق باش يخرج. اليوم يخرجوا كما قال لك عليه دوك يتحكك مع المستوى العالمي ويشوف هكذا اللاعبين الدوليين كبار كما كوليبالي كما مارتينز كما انسيني كما فوزي غلام كما انشيلوتي. اليوم هذا تبقى له ذكرى راسخه في مخه. نعم. يعني مم انا نقول لك رضوان مم من الناحيه المدرسيه راح تعاونوا في المستقبل. صح. انا شفت باللي هذا نظن هذا التلاميذ من غردايه شفتهم يعني. لا كاين من غردايه، كاين اللي من الشرق، هذوك اللي دايرين الاخر من الغردايه. نعم. ولكن كاين ايضا من الوسط وكاين من الشرق وكاين من الجنوب.
مش الا غردايه، كاين من جنوب الوطن وكاين من الغرب يعني، ولكن هو حاول وحسب المعلومات اللي عندي انه اختار المناطق الداخليه اللي نسبه تاع الفواياج تاعهم على الاقل ضئيله جدا، انهم مع سبور سكولار تولي ماتيير اوبليغاتور. يعطيك الصحه. ماشي اختياريه، ماشي اختياري، تسمى هكذا تولي كيما زمان كانوا يسموه تقراها يعني بسيف تكون معاهم يمارسوا الرياضه، يستدير يمارسوا صح المشكل وراء. ويحكي على لا بروكسيميتي. لا خلينا ما نتبعوا بوسعد عنده الحق بصح في كاين دي زيكول ما عندهمش ما با ينكور وين يديروا يسمح لي يديروا واش يقول لك يديروا كونفونسيون مع وين كاين لي تيرا وكذا باش يروحوا يعاودوا يديروا سبور. سي بو سي 20 فوا موان سورتو في الولايات الداخليه. العاصمه ما عندهاش، على كابيتال ما عندهاش، خلينا من الداخليه ما كاش بوتيتر هما يكونوا يا دي زيسباس مي هنا في لا كابيتال وما كاش هذا الشيء. Il n'y a rien. C'est pour ça que les politiques de sport, il faut que ça soit une volonté politique. لا باش نقول كي واش قلت عليه على الديفلوبمون، نعطي غير معلومه بين قوسين. انا في مواد فيفري هذا مشيت الى روما ومشيت الى نابل. تخيلي يسعد بين روم ونابل كاين واحد 200 كيلومتر. كل نقول لك لو نومبر دو تران بين روم ونابل ما تامنش 150 نافيت بار جور. لو تي جي في يدير براتيكمون ساعه، لان كل مواطنين تاع نابل يخدموا براس كاع في روما، كلهم في روما. دونك يروحوا كاع الصباح 6 ولا 7 يوصلوا ابوبري 7 لروم والعشيه يعاودوا يدخلوا. تشوف واحد كيما قلت انت سا سي دون لو كاد دو ديفلوبمون. اليوم حنا باغ اكزومبل كون ناخذوا حنا بين تيوزو نورمالمون سي براتيكمون لا مواتي. وعلى حنا اليوم بيننا بين تيزوجو ونقولوا باغ اكزومبل تكبر السيركيلاسيون تاع لي تران ما كاينش بزاف بورتو كاين بزاف لا بوبولاسيون تاع برج ملاي تاع تيزوجو اللي جيت تخدم للجزائر وتعاود حبيت نهضر لك انا باللي باش نقول لك باللي روم مدينه فقيره. روم التاريخ تاعها مربوط بمارادونا اللي تحلت هذا نابل عفوا نابل كي كنت تهضر على روم رحت لروم انا ديتني لروم في التران هذاك فلورنس واش حبيت نقول لك هذا نابولي هذه نابل فقيره تاع السود تاع هذا كي جا مارادونا تحلت وشنو. ولكن استعملوا مارادونا، استعملوا لي ماتش تاع مارادونا كنا شفنا هذه الاستوار كاع معروفه. ولكن دوك الدراري يعرفوا الاستوار كي يروحوا يزوروا الفريق نابولي يعرفوا الاستوار، يعرفوا بلي كل شيء ممكن تقدر تبدا من الصفر وتطلع وتبني. هذا هو الشيء المهم اللي كنت حابب نقوله. دونك هذه صفصره بينيفيك لهاد الدراري ونحيوها مره اخرى. نعم نروح مباشره على هامش هذه الزيارة. خص فوزي غلام قناة الهداف بحوار كشف فيه الكثير من الأمور، خاصة عن عودته للمنتخب الوطني بعد تصريحات جمال بالماضي الأخيرة في الندوة الصحفية. أولا يتحدث فوزي غلام على عدم مشاركته في نهائيات كأس إفريقيا الماضية. Il ne faut pas oublier que je suis resté presque plus d'un an et demi à l'arrêt. Je n'ai pas joué un match. Pour moi, c'était une situation compliquée. Après, il y a eu des moments un peu plus délicats et j'ai eu du mal à revenir. Et j'avais besoin de revenir physiquement. Après, comme je le dis, pour moi, ça a toujours été un plaisir, un honneur de jouer pour l'équipe nationale. J'ai beaucoup joué pour l'équipe nationale. J'ai joué des moments, des fois, j'étais blessé. Mais là, c'est vrai que pour la suite de ma carrière sportive, j'étais obligé de faire l'impasse sur la CAN parce que physiquement, j'étais pas prêt et j'étais pas apte à pouvoir faire une compétition de ce genre. Après, j'ai pas beaucoup communiqué durant la CAN parce que je voulais pas créer de polémique et créer de faux débats. L'équipe nationale avait besoin de tranquillité, avait besoin de bien se préparer pour cette compétition. Et je pense que parler à la presse, ça aurait ramené des faux débats, ça aurait pollué l'ambiance. Et je pense qu'on n'avait pas besoin de ça. Les joueurs qui étaient là, ils ont très bien fait leur travail et je voulais pas ramener quelque chose de négatif dans cette Coupe d'Afrique parce qu'elle s'est très bien déroulée et on l'a gagnée. On l'a gagné. إذا المنتخب الوطني فاز بكأس إفريقيا. قال بأني من الناحية البدنية لم أكن جاهزا للمشاركة في كأس إفريقيا رشيد. ويأكد قال لك ما حبيتش نصرح بأي تصريح لوسائل الإعلام باش ما نقيسش اللاعبين أولا اللي راهم يلعبوا في المنتخب.
خاصة أننا فزنا بهذه الكأس الإفريقية، ولم يكن بالنسبة لي مهما أن أتكلم حتى لا أزيد الطين بل يعني ما أنا ما كنتش بري فيزيكمون، جي بريفيري فار لامباس سور لا كوب دافريك، خاصة أنه سبق لي وأن لعبت مع المنتخب الوطني وأنا مصاب، يعني لم يريد تكرار نفس التجربة. نعم جي بيان ابريسي يعني الباساج تاعو سيرتيرمون سي تري سونسي سي ريسبونسابل. واش قال عندما قال لك جو فولي با بوليميكي سي اون بون شوز ا ميتر سون اكتيف. صح سي فري ان سيرتون مومون وين الناخب الوطني كان تكلم وتكلم بصفه غير مباشره انه طونك راهو في الفريق الوطني ماهوش بالاجدر ان غلام يرجع في يعني دون ان طون تري كور. يعني كان قبل لاكار لا با دي سا. نعم نو لا قبل لاكار قال بلي انا تكلمت مع غلام وما راهوش جاهز باش يلعب، قال سي فرصه ما عيطلوش في لكن بعد لاكار لو ديسكور ا شونجي. نو نظن الى بيان دي سي تري ساج دو سون كوتي. لكن اليوم نظن باللي المباراتين اليوم جايين لا زومبي وبوتسوانا، نقول اليوم باللي بالماضي راهو في ورطه. لماذا؟ لان عندك لاريير غوش بن سبعيني هاو البارح تبليسها مع اسمه مع مونشنغلادباخ في المباراه تاع البطوله، شتي تبليسها مع ترجي التونسي وعنده اموال بعد امكانيه غلام انه يكون نبقاو بعد تصريحات وما نعاودوا اكزاكتومون. دونك اليوم انا نظن باللي الى بيان بارلي et je salue يعني la position تاعو عندما قال لك je voulais pas polémiquer pour laisser le groupe يعني concentrer sur la Coupe d'Afrique et c'est bien ce qu'il a fait. واضح. قبل ما نروح لسعد بورحلي نسمعوا التصريح تاعو الثاني وين يتكلم على انه احتراما لزملائه في المنتخب الوطني لم يرد ان يكون او يتحدث قبل نهائيات كاس افريقيا. J'ai toujours laissé passer les intérêts communs avant mon intérêt personnel. Cette fois-là, le problème, c'était physique. Donc, c'était au-delà du mental, au-delà de... Et j'ai décidé de ne pas communiquer pour laisser l'équipe nationale tranquille et se préparer et bien faire sa compétition. Et surtout par respect aux joueurs qui, aux joueurs qui ont été convoqués à mon poste. Par respect les joueurs qui ont été convoqués à mon poste, je ne voulais pas polémiquer وما حبيتش نتكلم. هل تعتقد بأنه غياب غلام عن كأس إفريقيا، وكنت أنت يسعد بورحلي من الكثير اللي تكلموا في هذا البلاطو قلت بأنه غلام عنده مكانته في المنتخب الوطني، كان قادر يساعد المنتخب في نهائية كأس إفريقيا خاصة على الجهة اليسرى. الآن بعد ما فزنا بكأس إفريقيا سي سيتي أروفار، هل غلام كانت عنده مكانة بالنظر إلى أنه اللاعب أو يقول أنا لم أكن جاهزا من الناحية البدنية؟ شوف يا رضوان، أي لاعب يحلم بها باش يكون في كأس إفريقيا، هذه مفروغ منها. اللاعب كان يعني سنسر وكان واقعي، يعني كانت اصابته اثرت عليه وكان ظروف يعني اللي اثرت عليه اللي ما كانش في الناحيه البدنيه ومن الناحيه التقنيه ما كانش جاهز. اليوم تكلم الحقيقه، والحقيقه اللي هي ما حبش يبرتيربي المنتخب ككل وزملاته اللي يلعبوا سير على لاغوش في الكور تاعو يعني في البوست تاعو. انا ديما كنت ندافع عليه باسكو سي ان جوار يعني سي ان ديفونسور اللي سوليد، سي ديفونسور اللي يخدم لوفونسيف مليح. جو بونس ميم منتخب الجزائري نال كاس افريقيا بن سبعيني وبسمو المكانه تاعو موجوده في المنتخب الجزائري. سي فري دوك لا كونكورونس شويه صعيبه، ولكن كمدافع ايسر، وهذا راي شخصي ما يحملوناش ما لا انتقد به كما يقولوا. انا راي شخصي كمدافع ايسر هو اللي يكون في هذا. لكنه لا يلعب يسعد في ناديه نابولي، اصبح لا يلعب ولو انه قال عندي مشكل بدني ولكن ماهوش جراف. لكن لا كونفيونس الان تاع أنشيلوتي في حديث ايضا على انه قد يحول في الميركاتو الشتوي الى نادي ايطالي او اسباني، وفي حديث ايضا عن نادي انجليزي ممكن يعار يروح ان طونك بري. تتكلم ربما عن لي كاليتي تاع غلام اللي تعرفهم كلاعب، ولكن حاليا هل هو جاهز للمنتخب الوطني؟ شوف اردوان، اليوم في المستوى العالي نعم تكون عندك بليسير والكونكيرون تاعك في البون دو توج، واللي راه يلعب في نابل اريير غوش موش نيمبورتي كي. صح، لاعب ممتاز. سي ان ديفونسور اللي يلعب في روما، لعب في انا نعرفه، ولكن غلام يعني يكون ما كانش فيه اصابه من الناحيه البدنيه، ممكن راح تكون لا كونكورونس بينه وبين لاريير غوش تاع اللي راه يلعب دوكا تكون قاسيه. وانا على بالي بلي سي لو بون ديفونسيف غلام احسن منه. الوقت الراهن في المنتخب الجزائري اذا كان غلام تحسن من الناحيه البدنيه والاصابه اصبحت من الماضي،
انا نشوفه في المنتخب الجزائري يقدر يزيد يمد باسكو سي ان ديفونسور مليح وما موش يعني كبير في السن بزاف. نعم جوبونس انايا جوبونس ان شاء الله تكون ظروف معاه ويكون يعني تفاهم بينه وبين الناخب الوطني باش تكون العوده تاعو باسكو انا تكلمت عليه انا وتكلمت على المنتخب الجزائري وقلت لازم لنا ديزون باسكو علاش تلعب من دور بين 13 جوار يعني ومام لي ديفونسور ثانيه او نزيدوا لي بليسيور تاعهم جوبونس كاين شتي وبن سبعيني امس سورتو في البوست يعني دو ديفونسور فيه مازال الا عبد اللاوي وعبد اللاوي ما يبقاش يلعب وحده في المنتخب الجزائري لازم له دوبلي في البون دو توش سواء يكون هو في البون دو توش ولا غولام ولا سواء كونترا نتمنوا له العوده وهذا راي شخصي على كل حال. شكرا. نروحوا نستمعوا ايضا تصريح ما قبل الاخير لغولام يتكلم على فرحته بتتويج الجزائر بالكاد الاخيره في مصر. C'était un plaisir de voir cette équipe nationale gagner, surtout dans le contexte dans lequel on était en ce moment où on avait une Algérie dans un contexte politique assez délicat. Et c'est vrai que ça a permis aussi un peu de rapporter un peu de joie et de bonne humeur et de bien-être dans le pays. Et subhanallah, c'est tombé vraiment au bon moment. J'ai vécu beaucoup de Coupes d'Afrique, c'est vrai, de gagner à l'extérieur, c'est déjà quelque chose de très exceptionnel. Et surtout, pas très loin de chez nous. C'est vrai, réussir cet exploit pour nous, c'était quelque chose d'exceptionnel. Et j'espère que ça continuera dans cette dynamique parce que l'équipe nationale est dans une dynamique positive aujourd'hui. إذا يتكلم على on est dans une dynamique positive. ça veut dire يتكلم بمفهوم الجمع معناتها هو أو يعتبر نفسه داخل هذا المنتخب. هل هذه قبل ما نستمع التصريح تاعو الأخير هل هي حسين أشو حسب رأيك رسالة قوية للناخب الوطني جمال بالماضي اللي قال في الندوة الصحفية الأخيرة يجب أن أرى روتور من عند غولام؟ هل هذه التصريحات قد تكون رسالة بالماضي من أجل أن يأكل المنتخب الوطني؟